أغلوي نسكر. سخاف الأول. السنتر بوساكين أديزين في تقسيط الليبوغليسيمي. أغلوي نسكر. أغلوي نسكر كيم وين يسعى عليك نسكر لابد ديضرو ما ماشا ساعة أزكى خاطر لا تطاس الحوايج ديك تمن الميزان مقران من لا غليسيمي باش تقيم غير 0.70 1 غرام 26 8 اور اجان الى ديك تمن الحسابات لاش كتشاد لاش دوي يخدم شو العتبي يخدم شو الدويات اللي كسوا ما الا الماكله شو كلاندكس l'équilibre كيم il est parfois rompu يختصر الميزان كيم السكر يمير يتغلي شو اللي بار ليبوغليسيمي كوم اكسيدون الديابيتيك مريرين يصوب سداو 0.50 غرام بار لتر. الو لي بارامتر ديك تشمل باش هذه يقيم الميزان كيما يقوم باش السكر يسوري غنارا. دونك الا قدنا الخبر بلي البنكرياس يتاكد الانسولين يتصوبو سورتو هاد كان هذا النوع ديالك يتاكد شويه تاكني دايما معناه ما رنتش هادي سمير لا كونتيتي اطلاقا يوين ينشا وكي غير وين نعيها وين يهلكن دونك الانسولين روس ناغل دو موريس كاليتي نقارن الانسولين ريزيستانس ناغل الانسولين بيني نتعاونيس تعقاين باش اديفك الانسولين ماذا البنكرياس يموت ياك حالبان الا قاس لك الانسولين ولاش الانسولين الا قاد ناوي الانسولين عاد تنقر السين واش تا الدواء لي كومبريمي تعاونن مره كنبغوني لين تعاونن البنكرياس كنا يخدم وحدس الانسولين لا يمكن يقعيا مي ما نعاونيش اديفك الانسولين لا نخرا لي كومبريمي كي داني توسنن تيكو تصوبون اكثر قناسن لي سولفاميد et les glénides وكيم توسنن فيش كيقفل البنات موري شراطاس كدا تصوبون السكر ذا شو يكتجن ليكيليبر كي السكر يقيم يقوم يبعد في ليبار في المقرات في ليبو السوجي نوفا سنتر ناباسا لقا نظر بلي الماكله دونك السلام الدواء تصوبون معناه ماشي لا لان لي ميكانيزم دانين يديك تمن تغيرن تبديلن لو تو دو غليسيمي باغ اكزومبل لو فوا يتاكد الصباح تاع فجريت قناص ليبرغليسيمي دو لوب يتاكد ابارتير دو غليكوجين يتليفريد السكر يسفرد السكر الصباح دونك سي بور سا كو قليل باش تاخذ يخدم ليبوغليسيمي الصباح خاطر ناتوريلمون ديجا الطبيعي نس لو فوا يتاكد السكر إذا لا العذاب مرينا عتبيون السكر ينس دونك يلي كونسومي دونك ذا صوبرا راديسو لا تكرين دوياث تبديلنت كتشمنت الداني على حساب تصبون السكر لا تدوياث من السوري سالين معناها كان دو الخبر بلي لا تدوياث غادي يليو يسعى لو كور غادي يليو يسعى العظم غادي يليو يسعى لاكوت غادي يخدم الدواء ايوا شتا ابا زمرا تفكن ليبوغليسيمي شو دا غيدي تفكن ليبوغليسيمي تيكوال ماري يغلط يوان هذه التسعينيت ومن بعد يضرا الكلام ولي تشالى مليح دونك تسعينيتني عاد تصوب اكثر بين يقلقن بيسكو لي تشال لا داغن الماكله ماريكسيون الماكله والسعراطاس لي زيدرات دو كربون دونك الدواء يخدم الماكله سود باراطاس زمرا ديسو الى لا فازوديلاتاسيون كما يزوران الجبادن دونك لو فوليوم دو سون هذا مقران يزمر السكر هادي يصوب يضرو دابا يقيميونا طاس يطيش كلا بلاج يزمر يسعون ليبوغليسيمي يضرو دابا يخدميونا ماساج الصونا هناك الحصون الماساج يزمر يزديفك ليبوغليسيمي الى الحمام دونك زمر ديني الحمام وين يسعى الديابات يروح على الحمام
سورتو ما إلا موريش على مليح، ما إلا ديجا سكر يسوري بعيد على بزاف في الصبو إنسان السبة على سيدي صبي. لانت السبات نيرنين وكي نهضرت في الصبو لا السبات نيرنين أمري باغ اكزومبل يوني والتسكنيت يسوى دواس يخدم يتشال ماكلاس يروح البروغرام ينسد يقول يقيمون بان كبريز لي نعتاب الطوموبيل يسون بان باغ اكزومبل ديالو غا المال ديالو غا الناس الوقت اللي الماكله غا راتين الدوانين يسيسواس اوتوماتيكمون ادير une chute qui va dépasser les taux normaux de sucre et il va faire une hypoglycémie. Il faut savoir une chose, l'hypoglycémie qui vous iris. L'iris parce que ça veut dire يخص السكر سواطاس que le مخ ليش يعتبرون فيكسون تنيك لانس نيك لورا elle va essayer de compenser ليش يخدم elle va sécréter de l'adrénaline qui va créer comme un état de choc. Alors من بعد ولاد يخبط تكبر السيزير بنادم غادي يسعو لي سيور غادي يسعو لا فاتيك وداخل لات لو مونك دو سكر que le cerveau dit que l'avenir et reviennent qui sont liés à un mauvais fonctionnement du cerveau. Donc, كل مرة يدير السكر يصوب القوانين ثمقراتي ديباسي 0,50 غرام les organes vitaux ساعون سنتيجيتين il y a des cellules qui se mettent المخ ولا au total نزمر هاد l'hypoglycémie. أما نفهم إنسان يزمر الداس إنسان يزمر الروح أكن نغال نخدم الشغال أكنو ضررا مثلا d'une hypoglycémie روح الزمان سي tout à fait normal. Mais وين يخدم des hypoglycémies à répétition أثان يضر اللاغيس يضر تيكساليس يضر وليس إيماجيني يون إكس عن ديجا يزورني دي زينيول ميقارن لي كورونير ولا يخدم لانفاركتوس وقبل لا يخدم يزورنا الغلقن دونك ديجا لو كورينس il est pas vascularisé clinico à l'effort كان هذه سو ان غرو بروبليم مي يري يخدم ليبوغليسيمي à chaque fois il aggrave وين يكسعني une petite insuffisance rénale avec une hypoglycémie il aggrave même où il va aggraver donc c'est une souffrance des organes le manque de sucre est une souffrance pour les organes donc à chaque fois qu'on fait une hypoglycémie surtout mélatone c'est تيجي ثمرات يولع et les غزال et le cœur et le cerveau le cerveau on va essayer de نظر أمثلة نحوشوك شو السن في ليبوغليسيميكيم ونهضر فلاس ان شاء الله هذينا لون عجبن ان شاء الله هذينا لون ديوين شي طوع الدفات اكن خلصو تواليم ميكي نزمر ان ايفيتي اون هيبوغليسيمي اي وقتين قاري غري السكر ليبوغليسيمي اما ريجي السكر داو ولاش في شهر 5 أثان مكي مسفهمني مسنون باش تنين أنواع تيريست إلا قاد يعود السكر كي باش تنين يصوب مسفهمن بلي أمريدي داو 0,5 غرام بار لتر وين يسعن هذيك السكر خلصهم وين يتداوين السكنتين إلا قاد يخدم ليكولاسيون 4 5 سوايع من بعد ما يخدم الدواء باش تضرر ليبوغليسيمي.
ماري يصوب السكر لانسي لي ميكانيزم يديسفهم نوك شكل رون البنادم ثمزوت تاكسوم تنيكلان سنيك لو راميكال لا سورينال اد ديشارجي غندفك لادرينالين كين تشكي سايوناني تاد شوك داين يدي تاكن تيدي يدي تاكن ثاركا كيثني يدي تاكن اخبارني بول داين داغ يدي تاكن الصورة غني يدي تفان لنا بومورين خاطر اذا من لابو الفغن روحنا ندلان داغي د حوايجنا كثر من السيرفو لو ران لو فوا لو كور لي زورغان نوبل الميكانيزم ويسين يتفاهمن داك تحسو مضينا ماراسي صوب السكر السبان يديتسن ماري السكر يخص كوالاغ البنادم ماري يخص السكر كي كوالاغ البنادم هادي يسعو اسكولينس اللي يختار في كوالا دي تواليهم فسين لي مشكلينس اللي حسين فابلاس تنقرات خاطر لي مشكلينس وتنبيضنا لا لو سكر داغان لو سيرفو يرسيبي على السكر دونك لي نار وتترانسميتي نار مليح لانفلو فير لي مسكل هادي يحس داغن يراز خاطر لو سونتر دو لا فان كوكارو يقلا وداغن الخسر ومسرايس هادي يسرك الوضع هادي يسعو شكل شوية فوالا تورا ذا شو تسبات نغلوي نسكر السكر يزمر هاد يغلي هاد يوضر سداو غرام 50 تمري يون مثال يتوم ويتشاري انه يخدم دواء يزمر هاد يتشار ماكلة ساعة رطاس مسكر رطاس الهيدرات دو كربون يزمر هاد يتش ادير دونك كنتشكر يتشارا يزمر هاد يخدم الانسولين سواطاس يزمر هاد يدير لين عتاب وري بنارا بلاس لنويار صعان ليستومان سنوس تبيدانا بالخف يتشا مع نور الصبانة ثلاثة غنيم تشكي الانسولين كيون كان يتكاثن هاتسن خزان دينا تجمع بعد تدفع في بريد إلا داغن يطيج الماساج الحمام الالكول وين يستن الالكول الفوا يتبروكي لا غليكوجينيز اللي ديتيلين لان دوياث لي سولفاميد الكلوفيبرات لو بيورينول لا سيميتيدين لا تيوفيدين ميم لاسبيرين افورت أمالاد ماري صوباس سكر باش ديالي بالخف ما إلا مازال وريك شي مرا كالكوما يزمر لي سبرع يحسي لي سينين يمي منسا ليبوغليسيمي في نهضر سكلي يزمر ريتش 4 مرسول السكر ناغ حاجة إلان ليكيد ناغ سومي ليكيد أثان الطابلو يزمرنا ونتفاهمن شغالا كاين إلاق أثني يخدم لو بلو فيت بوسيبل لأن سي با لا بين اللي يخدم كثر خاطر مي يخدم كثر السكرة ديالي